سلام. وانا حكيت لك اياها قبل ما بث مباشر. زعلان عليه حقه. زعلان، مو على الزعلان، يطبني مرض. حقه والثوار كلها والشهداء. دائما نقولها، نقول بس ابن الزنا وابن الحرام اللي يساوم واللي يسقط به، اللي يساوم على دم الشهداء وعلى ثوار تشرين واللي باع. اسمعني، هو يسمعني كل الزين يسمعني، بس انا هذا البث خليته يحكي اللي عنده، واحنا نحكي اللي عندنا، ما نخاف ولا نجامل. افتهموني زين اخوان. عباس لازم يطلع. القرآن الكريم ما عندي تاج راس غير العراق، ولا يصير عندي تاج راس غير العراق. ها رسالة من قلت هاي الجملة مع احترامي لكم، اللي ساوم واللي خان ثوار تشرين مقصودة لهواي ناس، وقلت عليه ابن زنا. اي واحد يساوم على ثوار تشرين، احرار تشرين، امنيتي نرجع بقوة. بس شلون نرجع؟ شلون نرجع؟ اذا المندسين تارسه بغداد والشعب تحول من الشعب العراقي الى الشعب العبيد، حشا الاحرار. كل تشريني حقيقي اصيل ما ساوم، هذا انطي روحي والله. ها رسالة، وانا هنا راح انهي البث اخوان. تحياتي لكم، في امان الله. لو امي قالت ابن شو ما بي، قولوا له جوا التراب تعين. اتمنى ارجع بس اشمها، دفنون بي وبالي بشروا راسي ما صحت. آخ آخ آخ، قولوا له ترفع خشمها.